في راكو عارفين واحد مين يبقى يدير ال live تقولوا حنوا على التعياط عشان مقطوع ال live. رانا رجعنا لكم وعاودوا رجعوا بقوة. دروك باغي نديروا direct البدعيات مع ملكه تاع مسعوده تاع قنبيطه. فوتهم لي هذيك لا مازال هذيك خليهم يشوفوا. هادو فاتوا هنايا انا حطيتهم هادو. تريتيهم صح. هيا روح اروح اروح قد بي تليفون. انا غادي نعطيها قد بي غاي تليفون. قال يدك من الباب حطي يدك وقال لي قد بي تليفون في غردك. bon غادي نبدو في القفطان في الكريب واللي شوية الرب واللي شوية الرب. مسعوده انت قدمي هكا قريبين. لا شوية قدمي باش يبان. اي هاك بسم الله. طلعت هاك هذا في الكريب في الخفيف بيه بالحزامه تاعه فيه les couleurs تاعه. كيما هذا غادي نديرو له 250 250 فيه les couleurs chaque modèle. يلبس ثاني ال grande taille grande taille شوية كيما مسعوده ولا اقل من مسعوده. على درنا لكم طنبوله من 200 mille وطلع. حنا القليل عندنا يلبس قفطان كيما هذا شباب 250 mille. تشري زوج تشري زوج. عطيني les motifs عيشة. شحال يقولوا الشيرات هاك كيما راكي شابه مسعوده كي شابه. هذا فيه الضربة هنا من تحت sur les côtés وفيه العفسة تاع الصدر تاعه وفيه les couleurs تاعه شابين بزاف. كيما هذا درنا له les prix في متناول الجميع. هذا ما درنا له لا 350. ما تقديش تقد به مسعوده ردي غير هكا ديري على راسك غير من السان تغليت شوية. هذا درنا له 290. زيدي كملي لي هذا. فوتي لي هذيك ثلاثة زوج. جاك قفطان سليمة مسعوده. قفطان سليمة. bon هذا ثاني. هذه السلعة متوفرة هنايا ومتوفره في قنبيطه. 290. ما كان لا 350 mille لا 400 mille لا 500 mille. 290 290 mille. نونو هذاك اللي في المانكا شحال دوك نفوتو لهم كاع هادو les modèles كاع من نفوتو. دوك نقول هذا وعندنا تصاويره. دوك نقيسو التصاوير في la page. هادي les modèles كاع لهم يفوتو عندنا تصاويره. هي partage ال maximum الشيرات. هذا ça veut dire ثاني نعد live واحد اخر. هذا في ال live الزاوج. قلت لك معليش لحقناك. درنا الحقوني قال لك الحقوني. عرفوا باللي انقطاع مفاجئ. يا درا هذاك شباب كيما الضو الضو انقطع. عاود تعقل بكري كي ينقطع الضو انا ما كتخاف على ال congélateur. ما تطلعش خلي غير هكا وهو. عندك هذاك شباب هاد ال jaune. هاد les modèles كاع يفوتوا خواتاتي عندنا فيهم تصاويرهم. دوك نقيسوهم في la page. 290 290 mille. ديري شحال قال لك كاين توصيل الاضرار. ما عندناش la livraison à part لصحاب الجملة. الجملة قال لك صحاب الجملة. هاك la livraison يسبق تاع مرافال الحانوت. كاين الحانوت في مرافال وكاين في قنبيطه. في الليلة. bon السلعة هذه متوفرة في ال marché تاع قنبيطه في الحانوت الاول ومتوفره في مرافال في شوبو طريق السيس بوتيك ابراهيم 2 بوتيك ابراهيم 1. لزوج السلعة هذه متوفرة bleu ciel شباب. قلت لك رانا كل يوم معاك مسعوده. bleu roi شباب. bien sûr قولها. bleu roi شباب. هذا ثاني شباب بزاف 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 بالحجره bleu هو jaune 290. واه ما كان لا 350 لا نبروفيتو في العيد لا والو. القليل عندنا يلبس يا درا كي داير 290 290 290 290. في اسبانيا من لقيت دايرين واحد les prix تحسب البارح حطيناها. هذا ثاني 290 290. هذا في ال vert شباب بزاف بال brodé noir قاوي قاوي. هذا في الكراب كتان كراب. علاه نبغي غير الاخضر انا يا درا انا وانا نبغي ال bleu. تعطيني انايا 100 بدعية تجيبي لي بدعية خضراء مضروبة عليها. ويا درا هذا يبارك فيك. ها يا درا هذا ال bleu كي داير. الله يبارك الله يبارك فيك. سلمك. هذا 290. هذا في البابيون 250. واه القليل عندنا يعيد وبزوج وبثلاثه. فراشتي الصغيرة 250 mille. يا بليته فراشتي 250. يا درا هذاك شباب على بالك 250 mille. قفطان ما كان لا 400 mille لا 500 mille لا والو. 250 هذا الموديل. انت هما شو تشري غير غالي تعيدي بيه. يا درا لا، هذا قادر نبيعوه 400 و500 و350. حنا ماناش باين نبروفيتو، حنا وزارة قلالي، حنا وزارة القلالي تاع لا بصح. انا باغي نبطل، باغي نروح لوزارة الاغنياء تاع قلالي، ما خرجش عليا. والله صايبه نبطل. يا درا هذا مضروب سي. نروح كاش واحد، ايه كاش واحد اغنياء عيطوا لي خلوني ندير مقمرين نروح نهرب منهم. يا درا يا درا هذا يا درا نحلو غدوه ان شاء الله. كل يوم الحل مفاجئ. غدوه نحلو الصباح وعندنا la pause. عيساش الصباح؟ صباح 10 يحلوا وعندنا la pause، عندنا la pause. عيساش la pause؟ la pause عبد القا ركز معانا. la pause هذا رمضان، علاه la pause؟ لا la pause جمعه مالا. ايه جمعه عندنا غدوه جمعه. ايه نسيت جمعه. نحلوا الصباح ونحلوا غدوه الجمعة حشيه ونزيدوا نحلوا في الليل. هذا 290. يا درا الكراب كي داير تاعه يا درا. هادو دوك نقيسو لكم تصاوير غدوه ان شاء الله في la page. 290 قوي بزاف، هذا قوي بزاف. عندكم هنا مضروب sur le côté. شباب شباب هذا عام مضروب ليه مشقة في هذا. شباب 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 خايطه ما با 300 mille خويا. على بالنا باللي رمضان والكورونا. بدعية وين كانت 290. اللحم هذه شابه، هذه على ما جبتيها. يا درا هذا في المليفه. دروك غادي ندخلوا في كتان واحد اخر. هذا في المليفه، هذا 310 mille 310. كملي لي الكراب اختي، كملي لي الكراب. خويا ها مالك. هذا 310 mille، هذا في المليفه. كي صايمه دابا هنا تشميتك وكيف بلقي فيها، بلقي فيها هكا مسعوده، بلقي فيها. حط غلاطي وين راكي بتهبليني. 310 mille هذا شباب شباب بزاف في المليفه. هادو البدعيات قفاطن كاع بالحزام. هاك يا درا هذا، يا درا هذا الجن، هذا اللي راه tendance هذا العام بال grenat. شباب كاين جلابات كيما هكا الشيرات كاين، دوك نوفروا لهم جلابات كيما هكا. ومازال هذا غير، هذا غير ربع. ولا نديروا لهم غير راسان، نديروا لهم غير راسان. عطي لهم شي هذا نزيدو نكملوا. يا درا هذا في المليفه 310 mille. شباب بزاف ال couleur. بدعية اللي درت بها ال publicité تاع ايتينا، وحده كتبتني جارتي قالت لي يا تهبل، قلت اختي بوتيك ابراهيم هذاك شحال نطاطق عليهم عندي جابو تعقل عليهم. دير عندك هذا كي داير ديك البدعية، عندك هذاك شباب اللي درت بها ايتينا. يا درا هذا كي شباب 310 mille. يا درا c'est bon ça y est. دروك غادي ندخلو في موديل واحد اخر و prix واحد اخر. عطيني لا فوتي لي غير 3 لوتش بزاف. ça y est ça y est عندنا بزاف. هذا غادي نباتو هنايا ل 11 confinement. لا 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 ل 11. بصح مين تقدبوك في الطريق؟ لا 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 11 تمشي روحك. لا سيدي انا ما خصنيش يقدبوك مضروبة. لا انا عندي autorisation مانيش نهضروا autorisation هذاك. انا هذا قفطان شباب موديل روعه. هذا شباب بزاف بزاف بزاف. خواتاتي طنبوله toujours اللي تبارطاجي بزاف وتطلع les j'aime بزاف وتكومونتي بزاف تخرج super fan. وفي كل live حتى تطلع في la page، تطلع في la page عندنا super fan. كي تخرج مين هي super fan؟ كي تخرج super fan، كي تخرج super fan تي top. هي super fan وانا شكون؟ انتي سوبرمان ولا super fan؟ كلشي كلشي مسعوده. هذا ثاني بيه بحزامه موديل روعه شباب بزاف بزاف بزاف. ها voilà درنا له 300. بغي هكا الزدر باش يبان. هذا شحال نديرو له؟ 320 320. c'est bon 320. لا هذا ماشي هو، هذا في الكتان الاخر فيه deux qualités خواتاتي. ربنا تحسب بالبارح كان على هذا تجي ليها حلات شي حلوة. هذا 320 فما صفر. وما بغاش كاع تتعلم، والو بغاش تتعلم. ديني في هذاك الكتان، خطيني من المليفه، كملي لي في الكتان هذاك كملي لي في الكتان هذا اللي منه 320. هذه مال هذه تقول لي راه كاين المليفه حطيه. مالكي راكي صايمه والله العظيم. ها ماشي كيف كيف. فهمتك باللي فيه زوج تاع ال qualité. ها voilà في الشباب في القاوي. هاكي روحي انت هنا. وهذا وحبسي كملي لي في هذاك الكتان. تبني يا درا هذاك الشباب في الخفيف 320 mille 320. 320. راني باغي ال partage ال maximum، راني باغي هاد les prix رانا نديروهم على جالكم. ما كان لا 400 mille، لا 500 mille، لا 600 mille. قفطان شباب 320 mille. خويا القليل يجي يعيد عندنا. والبدعيه اللي فاتت قبلها قافطه 290 250. يا درا هذا معمر الصدر هكا. هذا عجبني انايا وجاني هذا شوية بلفي. انايا. هذا بلفي شباب مبرودي من تحت، هذا شباب مبرودي هنايا c'est les manches ومن تحت اللي ثاني عندها صدر، عندها شباب. المحطة شباب، الطيارة شباب، كي شباب. تجي ليا هنا. تعميره بال couleur امنيش شباب عقلك بزاف. اختي بسيو. شباب 320 mille. السلعة هذه متوفرة في قنبيطه في حانوتنا الاول عند ال marché تاع قنبيطه، ومتوفره في مارافال طريق السي شوبو. Bon هاد السلعة اللي فاتت 320 mille. اليوم درنا لكم شوية تاع قفاطين، وغدوه عندنا les modèles، عندنا les modèles. هاولا الموديل اللي فوتناه لكم. عادي c'est bon. لا c'est bon ça y est راهي 11. هاولا الموديل اللي فوتناه لكم تاع 320. هاولا قفطان في الشباب كان لا 350 لا 400 لا 450 لا والو. Bon هذا ثاني في الشباب في التعمار اختارينا لكم موديل يدير 290. هذا في الفوقية التحتية، هذا ما فوتوهليش تاع هذا ما فهمتش انا ما فوتوش. واه وهذا يدير 290 290. التعمار تاعه شباب في ال noir، هو jaune tendance تاع هذا العام. و les modèles عندنا ما يكملوش، غادي كل يوم كل يوم كل نهار ويومين نديرو live. OK خواتاتي ومسعوده هايلة، كلمة اخيرة ليك، بارطاجو فهميهم على الطنبوله عليها ونحبسوا. شوفوا كاين طنبوله تاع الشريعة، صندوق بتجو تلقوه غدوه هنا صندوق، وفي قنبيطه صندوق. كيف راح ميراني غير بلاتي عليا. راهي كملي. راني حافظه يا هذا المعلم يا تلميذه مجتهدة. هي تشري قيمة 200 mille، هذا قال normalement كي تشري دروك parce que علاه درت لهم 200 mille مسعوده؟ عندك قفطان كي داير 290. كاين هي وما شرات. واه كي تديري يعطوك على اخر ديري قيسي في الصندوق. حنا عندنا هذا شهر رمضان مساعدة للقلاليل، كاين des cadeaux وقال لك هذه في الصندوق، ديري تليفونك اسمك ولقبك وال numéro تاع التليفون. غادو من تخرجي من الصندوق كاين ال numéro تاع التليفون، الا لقينا دي طرن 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 اختي وما رديتيش بعثت فيك نعاودو نجبدو واحدة اخرى. يا دا لا ان شاء الله اللي نجبدوها تربح اسيدي. نيشان هذه تاع الصندوق قال لك كادويات خليها مفاجاة باش ما نديروش الاشهار، باش ما نديروش الاشهار. لا الاشهار ما نبغيش، احنا ما نبغوش الرياء ما نبغوش. خلينا ثانيا هذه من هذه الطنبوله. ثانيا قال لك لي تبارطاجي في les lives تاعنا تخرج super fan، دير les j'aime وال partage ال maximum تخرج super fan. Les 10 super fans 10 les 10 super fan عندهم ثاني cadeau شوية. وقال لك تولي chaque live سموهم 10 تاع الكادويات. يا درا حبيبتي فهمتوا ولا ما فهمتوش؟ تلميذه مجتهدة normalement درس حفظتي مسعوده 10 على 10. Bon كاين اللي راه يسقسي الحانوت تاع مارافال وين في شوبو طريق السيس وتاع قنبيطه عند ال marché تاع قنبيطه. صاي تاع البارفو محمد جاي غير تاع الروايح les couleurs تاع رمضان راكو عارفين، والشعر والتيريري والريحه والشامبوان حدانا واللي كارنتيكا. هيا ça y est راه 11 confirmé. موت عليكم، تبعوني مسعود ومسعوده في قناة الباهيه تي في، راهي مور الفطور. ماذا بيا تشوفوني ونكون le buzz تاع بيكم نتوما. مسعوده راهي واقفة هنا بيكم، مسعوده راهي في الباهيه. وان شاء الله تاني ما ننسوش خوتنا، قال لك ما هضري علينا رانا عاوناك في مسعود ومسعوده برعاية بوتيك ابراهيم، برعاية الباهيه فيسال، برعاية طون اسكندر، برعاية جوفري واللايموناد الفرحة، وخونا نسيم مخرج. bisous وكاع طاقم مسعود ومسعوده. سلام سلام.